السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معايا من جديد في قناتكم قناة وصفات ناجحة مع ندى. واليوم كيف ما تشاهدوا معايا اليوم جيت نحضر معكم واحد البروتين طبيعي للشعر سواء الشعر الخشن فهو كيعطيه اللمعان والرطوبة اللي كتنقصو. الشعر الجاف فهو كيعطيه يعني الرطوبة اللي كتنقصو، وكذلك الشعر الدهني فهو كيعطيه يخلي يعني بالغنى ديال المكونات اللي فيه، فهو كينعم الشعر الدهني وكيزيل منه دوك الدهون، وكذلك يعني يعمل على تطويل الشعر. يعني جميع انواع الشعر ممكن يستافدوا بهذه الوصفه اللي غادي ندير لكم اليوم. كما كتشاهدوا معايا كنحتاجوا فيها واحد الحبه ديال الافوكا تكون صغيره نقطعوها، غادي ندلكها مازال، وحبه ديال الموز. هاد جوج المكونات اللي غادي ندلكهم بالشوكه على هذا الشكل حتى يولوا لي على شكل عجينه، ونرجع معكم باش نكملوا الوصفه ديالنا. اذا البنات من بعد ما كتشاهدوا معايا، من بعد ما دلكت هاد الجوج مكونات بزوج، دلكتهم مزيان باش نحصل على واحد الخليط اللي يكون رطب، غادي نحتفظ بهم على جنب. وغادي نستعمل واحد البيضه، ما غاديش نستعمل البيضه كامله وانما غادي نستعمل فقط الابيض ديال البيض. يعني كما كتعرفوا معايا فالابيض ديال البيض حتى هو فيه واحد العناصر يعني مغذيه ومهمه للشعر ديالنا، يعني نحتفظ بالابيض فقط. اما الاصفر فهو حتى هو ما غاديش نرميه وانما غادي نحتفظ به باش نديرو في وصفه للوجه ديالي. كما كنت قدمت معكم وصفات الاصفر البيض. من بعد ما درت الابيض هنايا غادي نحتفظ بالاصفر على جنب حتى نديرو في وصفه اخرى للوجه ديالي. هنايا غادي نستعمل الخليط ديال الموز والافوكا. كما تعرفوا معايا البنات فالموز والافوكا فهما كيحتويو على عناصر مغذيه للشعر وفيتامينات، يعني هما رائعين للشعر بزاف. الا كان الشعر ديالك خفيف فهما يعني كيقوي الشعر من الجذور ديالو. هاد الوصفه راها فيها جميع العناصر اللي غادي يحتاجها الشعر ديالنا. غادي نحاول نحركهم. هنايا غادي نزيد هنايا واحد القطرات ديال واحد تقريبا 2 ملاعق صغيره ديال زيت الزيتون. وغادي نبدا نحرك هذا الخليط ديالي حتى نحصل على واحد الخليط اللي هو متجانس، ونطبقو على الشعر ديالي لمده ديال ساعه قبل ما ندخل نغسلو. يعني البنات ثقوا بيا ان هذه الوصفه رائعه. غادي الا كنتو كديروا وصفه يعني من المنزل فهي احسن من دوك لي برودوي اللي كنشريو باش يرطبوا لينا الشعر ديالنا وباش يعطيو القوه. فهذه وصفه اللي ما عندهاش اضرار، واخا تقطعيها يعني الشعر ديالك غيبقى في اللمعان ديالو، ما فيهاش الريحه، لان الموز عنده واحد الريحه زوينه ما كتخليش الريحه تاع البيض. يمكن نعملها مره في الاسبوع. الشعر ديالي نبللو واحد شويه بالماء ونطبق الوصفه على الشعر لمده ديال تقريبا ديال ساعه قبل ما نغسلو. ومن بعد كنغسلو عادي بالشامبوان. كنلاحظ ان الشعر ديالي من بعد استعمال متكرر لهذه الوصفه غادي يولي قوي، غادي يرطب، وغادي يحصل على النعومه واللمعان اللي كيحلم بها واللي كتحلم بها اي سيده للشعر ديالها. دابا غندوز باش نحضر معكم واحد الوصفه سريعه للوجه، لانني هاد الاصفر ديال البيض فانا ما غاديش نرميه بالطبع، غادي ناخذه وغادي ندير معاه واحد شويه ديال الكركم كغوماج للوجه. بقاو معايا.
هنايا غادي ندير الاصفر ديال البيض، ما نقدر ما نستعملش لانني نقصتو شويه، الاصفر غادي يجيني كتير بزاف على الوجه ديالي. غادي نحتاج واحد الكميه اللي غادي نستعمل للوجه ديالي. هنايا غنستعمل واحد الملعقه ديال صغيره ديال الكركم طبيعي كما كنقول لكم، نكونوا طحنينو عليه التينه. صافي غادي نخلطهم باش نحصل على واحد الخليط اللي يكون متجانس وعقد. بهذا الشكل هذا. تقدري تزيدي شويه ديال ماء الورد. هذا الكوماج هذا البنات راه هو مغذي للبشره ورائع بزاف. غادي نبدا نطبق على هذا الشكل على الوجه ديالي، نخليه حتى يبس ينشف وما يبقاش سائل باش ملي نبغي نحيدو يتحيد ليا يعني بسهوله. لاحظوا معايا كيفاش نطبقوا على هذا الشكل على الوجه ديالي. رائع رائع هاد الوصفه هذه ديال اصفر البيض، رائعه للوجه. تقدري تستعمليها حتى 3 مرات في الاسبوع، ما غاديش دير لك شي اضرار. غنخليه على هذا الشكل ونخلي وجهي يرتاح ونرجع معكم. من بعد ما كنخلي الوجه ديالي المده الكافيه انه كينشف، لان دابا الحراره والسخون دغيا كينشف كيولي على هذا الشكل هذا. كنزيلو بهذه الطريقه هذه كما كتشاهدوا معايا، كيحيد حتى اللون ديال الشمس وديك الكحوليه والسمرار، كيحيدها وكيحيد لك الهالات والبقع السوداء اللي كتكون فوق الوجه بحال هذا الشكل هذا. استمر على هذه العمليه على الوجه بالكامل ديالي حتى كنكملو. كتلاحظوا معايا البشره كيفاش كتولي، اللون ديال البشره كيتنقى. ومن بعد كندهنو بماء الورد الا كان عندي، اولا العصير الماء ديال الخيار، اولا اي تونر كان عندي في المنزل. كنغسلو عادي بماء عادي وكندهنو باي تونر عندي في المنزل. صافي. اذا البنات كانوا هادو هما الوصفات اللي جيت اليوم باش نقدم لكم. نتمنى تكونوا استفدتوا منهم، ونتمنى تجربوهم وتطبقوهم وتشاركوهم مع الصديقات ديالكم اللي عندهم شي مشكل في الشعر ديالهم يستعملوا البروتين. والوصفه اللي استعملت لكم في الاول فهي وصفه جد رائعه ومغذيه، وكذلك الوصفه للوجه ديال اصفر البيض والخرقوم حتى هي وصفه جد رائعه للبشره سواء الدهنيه او حتى الجافه. شكرا لكم البنات اللي شاهدتوا الفيديو ديالي. نتمنى تشاركوا في القناه بالنسبه للبنات الجداد، وتشاركوا القناه كذلك مع الصديقات والاقرباء ديالكم. شكرا لكم، حتى الوصفه اخرى والى اللقاء.